Amis، السلام عليكم. كاين لحظات في الحياة كتخلي الواحد يوقف ويقلب في راسو ويطرح على راسو أسئلة صعيبة، أسئلة ممكن تبدل كيفاش كنشوفو هاد الدنيا وهاد الحياة. أنا جيت اليوم باش نعطيكم 5 الأسئلة باش تفكروا فيها مزيان، تقدروا تجاوبوني هنا ولا تجاوبوا على راسكم. السؤال الأول، تخيل معايا إلا كنتي في واحد الدار ولا فيلا عامرة بكاع الناس اللي عرفتيهم في الحياة، كلهم كاع الناس اللي دازوا في حياتك، شكون أول واحد غادي تمشي تقلب عليه؟ السؤال الثاني، دابا تخيل معايا شي واحد عطاك واحد الصندوق فيه كاع الحوايج اللي ضيعتيهم في حياتك كاملة، شنو هي أول حاجة غادي تمشي تقلب عليها؟ السؤال الآخر، وإلا عطاوك فرصة تعيش نهار واحد من حياتك من جديد، اش من نهار غادي تختار؟ وعلاش غادي تختار هاد النهار بالضبط؟ السؤال الآخر كيقول، تخيل توصلك رسالة من راسك ديال المستقبل اللي هو انت في المستقبل كدير مع راسك ديال دابا، شنو غيكون في هاد الرسالة؟ شنو النصيحة ولا الكلام اللي كنتي كتحلم تسمعه من راسك؟ اجي نسولك، الا كانت عندك فرصة ترجع شي لحظة من الماضي ديالك، اش من لحظة غادي تختار؟ وشنو الحاجة اللي غدير مختلفة هاد المرة؟ فكر مزيان، الجواب اللي غادي تلقاه ممكن يبدل لك حياتك كاملة. كان معكم طارق صوت، خلي الصوت يدوي.